هذا، هذا الدري في هو هذا الدري هذا، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كنت دخلت غير باش نتفرج في حمزة ايغامان، ساعة صدق ما لعبش، غيدخل واقيلا في الشوط الثاني مع ليل الفرنسي، وانا نتصدم بهذا اللاعب هذا، هذا الدري هذا المغربي الفرنسي اللي يلاه عنده 17 سنة الاخوان، 17 ولا 18. هذا الدري هذا اقسم لكم بالله الا تصدمت انا من كيفاش كيلعب رسمي في هذا الفريق هذا، ويلا عنده هذا العمر هذا، راه بحال لامين يامال. والاخير الاخبار انه ما عرفتش واش اختار فرنسا ولا المغرب، الله اعلم، ولكن نهضروا على المقومات ديالو. السيد واقف في ال terrain، المعلق شوف كل مرة كيهضر عليه، السيد مايسترو ديال الوسط، وفي هذا العمر ما شاء الله تبارك الله. هذا هو ايوب بعدي. اخر الاخبار كانت كتقول انه ما اختارش المغرب، ولكن مازال ما كاين حتى شي خبر رسمي. فبالتوفيق ليه، بغينا انه يكون مع المنتخب الوطني المغربي، غيكون ربح كبير خصوصا في كاس افريقيا الاخوان.